وبركة. اليوم من شق الفجر مثل ما يقولون، اني قاعد هنا قدام النار اباوع للطبيعة والمطر، كل شيء جميل. مشروب اليوم متكون من افوكاتو، بذور الكتان، بذور حليب الشوك، شوية عسل جبل اللي هو لحالة دواء قوي للكثير من الأشياء الغير مريحة في الجسم. هذا المشروب زين لتغذية الدماغ والبشرة، يساعد على ترتيب الذاكرة، أيضا داعم للكبد وتنظيف الكبد، مناعة، يقوي المناعة، يقلل الالتهابات، يساعد على الهضم وصحة الأمعاء، ينطي طاقة طبيعية متوازنة، ويخليك شبعان لمدة طويلة. خبوخن، حبي لكم. لذيذ أيضا.